مساكم الله بالخير. اليوم جونا عجيب، يعني هالمطر الحلو مع انه امس غبار، بس يقول الخير على قدوم الواردين. يا زينك يا ضيفنا غني عن التعريف فهد الكبيسي من قطر، فنان حنجره لا اله الا الله، عسى الله يتمم يا رب عليه. يسلمك يا وبعد فوق اللي يقول فوق الزين زين، هم يقول حسن الصورة وحسن الصوت، لا اله يا الا الله، رب عسى الله يسلمك يتمم من عليه. طيبك حلاوة دنياك يا حبيبي. الله نبي اليوم نطبخ له طبخه، او مو طبخه بالاحرى، هي ثلاث طبخات. طبختنا بنسوي يانا مرة بالشاليه ويازله المندي مال الدجاج. اي والله كان خوش شيء، لازم تراوي الجمهور يا ابو داود. ان شاء الله. فبنسوي اليوم طريقته، نعلمكم شلون طريقته، وبنسوي عيش اكلناه بالامارات عند الله يسلمها ماما نوره، قالت ان هذا يسمونه عيش لندن، واحنا اليوم بنسوي عيش لندن حق ولد قطر. هذه جديدة هذه، يلا على خير. وعندنا طبخه ثانية الكويتيين كل صبحيه يطرشون الساعي بالوزارات في المكاتب، ايش تاكلون؟ قالوا سندويش بطاطا بيديان وفلافل. احنا اليوم ما راح نسوي فلافل، لكن بنسوي مو سندويش بطاطا بيديان، بنسوي لهم شيء من نفس المكونات اللي هو البيديان والبطاط، بس يستوي بسرعة، وخاصة عندهم اذا كان خاصة برمضان حق اللي ما يبون اللحم ما يبون الدسم، هذا خفيف وتقروش نفس طريقه خبز العروق، لكن مكوناته تختلف شوي. الله الله الله، ندلع الجمهور والله، ندلعهم يعني ثلاث طبخات وثلاث حركات. فنبتدي اول شيء بنركب اللحم، وعقب بننزل الدجاج بالفرن، وعقب بنسوي هذا الخبز العروق على الراحة. اول شيء عندنا هذا جدرنا. ابو داود عاد تدري انا مالي في الطباخ كلش، لا عاد اليوم لازم نتعلم ولا شوي عاد يعني. انا جايك بتعلم ترى، بشوف شو السالفة، شو الطباخ، شو يسوون. بس ترى فنان بس اكل بس ولا غير كذي. لا انت فنان، احنا ما نبيك تطبخ، نبي نسمع الصوت الحلو. حاضر. اي والله ما قصرت على يعني على ربي هالاداء وهالاغاني. حتى كان لي سالفة مع سلمان زيمان من إيه، البحرين، اللي صاحب الاغنية اللي انت الحب ما شاء الله أسرار. عليك إيه. الحب اسرار. الحب اسرار. إيه. فقلت له يعني غناها واجاد وابدع. يا حبيبي اي والله ما من شاء الله طيبك يا ابو ما داود. شاء الله عليك. عاد نمسي عليه فنان اي كبير والله والنعم فيه. واحنا اخذنا منه كم من اغنية كذي تدري يعني شوي. كلهم والله حلوين. بنصب شوية زيت هني. انا ابو داود بشرب لك قهوة شوي. اي تقهوى تقهوى خذ راحتك. براحتك، والدوه قدامك، الجو اليوم أصب حلو. لك قهوة ولا انت؟ لا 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 انا اخلي بعد شوي. يلا. بنحط شوية بصل. هذه طبختنا ما فيها تعقيد، اللي هي بنسويها اللي هي عيش لندن، بنسوي لها هذه الحمسه مالتها. هذه يبا بهار المكبوس العادي اللي هو دارسين وهيل ومسمار وورق الغار. يعني خلاص سميته عيش لندن؟ عيش لندن اي. وناخذ له شوية كركم وشوية بهار. وين من لاسنا؟ قال اعطيني اللحم، كان اللحم منه. هذه بهار مخلوط، قفشه وقفشه كاري، طبعا انا احط نص نص قفشه، عينكم ميزانكم. بهارات مشكلة وشوية زنجبيل. هذا. وشوية ثوم. بس انا بركب اللحم عشان لا يأذينا، اللحم يطول على ما يخلص. هذه شوية ثوم. والله مو سهلة كوماري بعد. اي يلا يلا لايمي اللحم فوق، يلا بسم الله. اي هذا اللحم خلينا نقول حوالي 3 كيلو او 3 كيلو ونص. خلني اقعد اطالع اشوف السالفة عندك. نخلي بس هني يتعارك. انا عاد احط بصل مثروم نعيم واحط بصل كبار قطع وياه، تقريبا بصلتين. حمات مالت وين هذه ولا مقطعه كل هذه كتف وفخذ. كتف وفخذ. اي نعم. اي عجب. اي. يا زين والله. هلا ونبي شوية هيل ناعم، ما حطينا الهيل. هذه هيل. ونبي الله يسلم عمرك. بعضهم يحطونه عدل ابو داود. حطيت عدل وياه، انا احط عدل وناعم. اي. حطيت كاري، دارسين ناعم شوية. والهيل والدارسين هو اللي عدل اللحم ريحته. بس بنفره. هذا هو كذي، ونخليه يتعارك. خلينا نقول ساعة، بعدين بنشبعه بالطماط. عجب. وتالي عقب إيه. نحط فوق البيديان ونفره وياه ونسوي وياه العيش. تحط معاه البديانه. اي البيديان مقلب نحطه وياه، مو الحين عاد لما يستوي اللحم. هذه اول بس كذي الطباخ؟ اي هذا اول وجبة. صح. الحين اقول لهم الطباخ سهل يا جماعة، وعندنا الحين ماكو بيت عاد ما في شغالة، إيه. الشغالات في كل مكان. الحين نبدي بالشغله الثانية. ايش كثر ياخذ وقت بداود؟ هذه يبي له تقريبا ساعتين. عاد احنا على ما يستوي اللحم ياخذ راحته، نبي كلش يتهتى. انا اقول لك ما يوع روحي 3 ايام الحين ميت من اليوع. لا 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 الحين ابا عليك. زين الحين ساعتين بعد ما انطر؟ انت الحين ما يعوق ترى مع السوالف هذه كلها يمشي. يلا عاد. نعم عاد. شوفوا يا جماعة تتبيله الدياي. وين الدجاجة؟ هاتيها. شيلي عنها النايلون. طبعا انا عندي هني مسويه زاهب قهوة. هذا خطير ذيك المرة كان. هذه الدياي زاهب. هذه التتبيله، تتبيله عبارة عن روب، يعني اذا عندك مثل هذه حق احنا نسوي 4 ديايات، حطينا قوطي روب وحطينا زيت عادي اللي خلينا نقول glass زيت تقريبا، وعندنا قوطي معجون واحد، وعندنا بهارات مشكلة، بهارات البيت اللي هو بهار المخلوط مال البرياني، دارسين وهيل وشوية كاري وثوم وزنجبيل وعصير ليمونه وياه لازم عشان تعطي الطعم. يبون تحطون بنزهير تحطون، حتى اللوم يشوفوني مقطعه قطة وياه، وبصل مبشور وياه في نفس الخلطة. والصبغ اللي تشوفونه صبغ الزعفران اللي هو يصير لونه شوية حمر، وبابريكا اللي هي الفلفل البارد. وعندنا انا هذه خلطه عبد الوهاب، كل سنة عبد الوهاب الراشد يدز لي خلطه فلفل معبوش بس على طريقته. انا احط منها بالتتبيله، اللي ما عنده يستخدم معبوش بيتهم، معبوش الزاهد مال الغراش، على حسب شلون تحبها شوية حارة او باردة. ما فيها اي شيء يذكر زايد، هذه هي كلها نفس الشيء. اكو ناس يحبون يضيفون لومي اسود، انا ما احط لومي اسود، انا كذي هذه تتبيلتي اللي والله يا جماعة الكلام بروحه يبيك تاكل، يا ودك تاكل والله العظيم. فالحين كمالي بس تبلي لي هذه الديايه عدل، جيبها هذا المعجون هني، لا عشان يلا حطيها هني. على ما تتبل كماري الديايه ونشكها مع اخواتها عشان اعلمكم هذا المشك. هذه يبقى في كل سوبر ماركتات مالت الاكل اللي عندهم يبيعون الحين قام، تقدر تسوي حتى بالفرن تقعد الديايه فيه. وليش اخترناه؟ مشكلتنا مع المندي ان الديايه تستوي تنبط الطب، لازم تحط لها شبك، فهذا يودها. اي صح، متربعه وقاعدة سيده، بس حطها وتستوي ما فيها الا العافية. هذه الديايه عقب ما تبلتها كماري بنفس التتبيله اللي قلت لكم، بس بنحط هذا بنشكها يبا كذي. طبعا حسب الماعون اللي عندكم وحسب الشيء اللي عندكم، ساعات اكو ناس ما يحتون يقدرون يحطون الصيخ العادي مال الشوي، يقدرون يعلقونها على طول. بس اقريها كذي، ايوه علامة هذه تغلفت من فوق بروح رقبتها. تبونها زود حطوا فيها راس بصله هني. يا سلام، نص راس على حسب حجم الدجاج. لمسات هذه اللي يفرق يا ابو داود في الطباخ. وهذا الدجاج انا زاهب. الحين بروح اوديه للتنور على ما تيجي الكاميرا من هناك. نكهة وطهى مع القصاب، نكهة وطهى مع القصاب، نكهة وطهى مع القصاب. هذا الحين بس دياينا بنعلقه هني، ما يبي له شيء، شك هني وشك هذه هني ونحطهم. عاد احنا بنسويهم كذي بكره وقعود. بسم الله. okay ايوه، وهذا الثاني بسم الله. كذي ما عليهم الا العافية. وهذه مقطاتهم. احنا ما نطبخ الا السياكل تعود دايما دايرنا. وين القصدير يبا؟ جوهم عاد اليوم الجو حلو، لازم حسبوا له عاد ترى ساعة الا ربع او 50 دقيقة بالكثير ويستوي. فتحي هذا بس تك عليه، خايفة ينحاش. ايوه. اي عطني شقني، يلا شقني، شقني بعد واحد. يلا شق شق يلا. عجب. المهم نقمره نبى واحدة. هذه مقطعته. بسم الله. فيها تطبق نبى واحدة. اعطونا الطابوقه نخليها فوقه عشان تحط عليه خيشه ولا شيء؟ إي إي. والله. اعطينا الطابوقه حطيها فوق. بس ما عليه الا العافية، 45 دقيقة بيكون قاضي. يا سلام عليك. برد مطبخنا. توكل على الله. عيشنا سهل، ما يبي له شيء. ماي الحار زاهد، شغلي كماري العيش. بنحط شوية زبدة في قاعته. وبنحط بهارات اللي نحطها مع العيش، حبة دارسين، شوية هيل ومسمار. ونحط زيت العادي مال الطباخ. 3 كيلات عيش هذه بنسويه هني. بس من الشيف في بطنه، عقب بنصب على وجه الزعفران. ولا يبي له بصل ولا شيء، لان هذا كل شيء فيه بيصير هو يدامه. اي صح. وعندنا الزعفران منقع فيها الدليله. نعم. يا سلام. زعفران مع الورد. إيه. ما زينة والله، خوش شيء والله، ريحته حلوة. دقيقة واحدة الحين بس. يقولون الطباخ ما يبي له شيء، والله اللي يبي بس يحمل جدر. يبي له يا ابو داود. كماري زهبي هذه عشان نعين يبل ذي المكونات مال الخبز، ونطلع المقله مالتنا ونقلي. ابو داود ما يطلع عليك تغني وانت تطبخ؟ اوه يا غناوي. بس الحين شو نسوي؟ يقول انفخ يا شريم، قال ما من برطم. لازم تعلم وتقول وتوصف. الله يعينك. الحين برنامجنا برمضان. اي. فما نقدر الناس قبل الفطور شو بنقول؟ إيه، شو بنغني لهم؟ صح، الا كان بعد بنقول مالت. هذه يبقى خلصنا منها. ها قبل لا ننسى، هذه يبقى الطماط والبصل بنحطه عقب مع الدياي، لان ما نقدر نشوي ذاك التنور، خاف يروح عليكم. صادق. هذا هو بس، ما عليه الا زيت. وين الملح؟ انا حبيبه ملح، الملح الملح، هذا حبيبه ملح فوقه. هو بعد اللي بيحط ملح، اللي بيحط فلفل اسود، بيحط شوية بهار، بس ما يبي البهار يخرب. اذا فلفل اسود بس قهوة بتشيبه. وسلامة عمرك وتعيش. يا سلام والله. ايه ونعطي نار. والله بيض ما اعرف اسوي يا ابو داود. لا والله العظيم تعلمنا شوي. الله يسلمك. هذا الحين بس من كنت العيش هني دقيقة واحدة. هذه كحمة الدهنة. اعطيني بس. يحتجون عليه الحريم، يقولك انت تستخدم حق الجدر هذا التيفال حديد، لازم خشب ولا بلاستيك. اي احسن. ها اي عشان لا يخرب الجدر. وهذا العيش مشخول نظيف فوقه. بس بنقلبه شوية بالدهنه كذي، ونعطيه حبيبه الملح وياه. ايوه تسلم. نقول قفشه ونص ملح كافي عليه، اذا بغى زود نزيده مو مشكلة. والماء الحار. هذا طباخ روحه امول، يسويه بروحه وخلاص. هذا هو بروحه لين استوى قال لك تشك، يعني ترى نضيت. الله. حتى ما على قياسه مو عدل. هذه كم شيله الحين؟ هاي 3 شيلات، 3 شيلات كماري حاطه ولا ازود؟ 3 شيله. هذا هو بيعش عيش لوجه. عارف القياس يعني. اي والماي تشوفها عشان تعرف قياسه. هذه يسمونه القفشه مالته اللي قلت فيه كذي. ها اي الحين شوف القفشه. إيه؟ توقف مكان. يا سلام. اي معناته مو المتوازن، متوازن. ان بغى زود اللي يبي نثري عاد يقلل، اللي يبي شوية هميج شوية يزيد الماء. هذه الحين المفروض انه يكون مناصف يعني. بس اي هذا مناصف، بس انه شنو اللي يبي العيش، ترى مو كل العيش نفس الشيء. كل ابونا قبل امهاتنا ويداتنا يروحون ويشترون بالرطل والرطلين ويسوونهم، وتالي يروحون يبون الخيشه. صح. اول يعرفون يعرفون قياس قياس الأكل إيه، شلون يسوون. شلون قياس، شلون والله يسوون. ابو داود يقولون سوات العيش، الطباخ يعرف يسوي عيش. إيه، لأن هذا العيش هو. ترى قياس، لا قياس، لا لا قياس، طريقة لا قياس الماي، قياس الملح. صح. إيه. بس نشوف ملح اذا يبي يزود ولا لا. لا مو ممتاز. مو غاية نوبه واحدة. وين مقطعته؟ ما انا إلا باقعد العافية. باكل شوية رهشه هني. اي رهشه عندك التمرة، عندك كبده الفرس. يقولون هذه السعودية ما يسمونها رهش، ها يسمونها حلاوة طحينيه. حلاوة طحينيه. اي حتى وانا يوم قلت عندهم رهش ما عرفوا شنو. اي ما يعرفون الرهش. لكن احنا لا بس احنا اهل الكويت مشهورين بالرهش، وهالبحرين مشهورين بالحلوى. صادق. ان شاء الله المرة الجاية اجيب لك معانا الرهش القطري، اللي ياكل الرهش القطري ياكل شوية يتمغط. اي احنا عندنا اللي يتمغط شو يسمونه يا جماعة عندنا بالكويت؟ بشمك بشمك. نفس الرهش بس يتمغط؟ نفس الرهش بس تمغط. إيه، تمغط. اللي تعلج. صار يتعلج. واحنا الكويت الحين يروحون حق الحلوى والبحرين شو يقولون له؟ يقول انتم قريبين اهل الكويت. شلون؟ جايين حق الحلوى يقولون نبي حكوكه الحلوى. الوريه يا يحبون الوريه ما اي وريه الحلوى بالله عليك. يقول قمت اخشها الكويتيين كل شيء يدورون في الحكوكه. الرديبه حق طباخنا هني هذا البيديان، خلينا نقول بيديانتين مقطعين صغار كلش، وياهم شدة بصل خضر، بصل الخضر العادي، بصل الطوال الخضر، وشدة شبنت، مو شبنت، بقدونس، هذا ما في كزبر وشبنت لا، وهذا طماط طري، خلينا نقول 3 طماطات تقريبا، وهذه بطاطا، كم بطاطا حاطه؟ 3 بطاطات كبار مفيوحين ومسلوقين، عشان نسوي لكم بطاطا بيديان على طريقتنا. بيديان مقطع ابو داود. بيديان مقطع نعم. وهذه بصل نقول جف، وشوية ثوم وياه، هذه خلينا نقول فصين 3 ثوم. وهذا اللي ما يعرفه هذه يسمونه ملح اللومي، نقدر نحط لومي عادي بس احنا نستخدم ملح اللومي، يعطيه شوية يعني شو نقول، يلسع كذي. اي يلسع، يصير حامض شوية. ها حبيبه لا تحطوا ماي ترى يخرب الزاد. ها حبيبه ملح اللومي، وهذه قفشه نشا. ملح اللومي اول مرة اسمع. ملح اللومي طعمه كلش حامض، ناس يسمونه لمندوز. قفشه نشا عوده او قفشتين عشان تخليه مقروش شوية. وهذا الطحين عاد وقت العيان شوف ايش كثر ياخذ طحين، المهم انه يتقاود وياك كاكو ما ريحه متعينة. ونحط له حبيبه كاري، حبيبه كركم، وبزار مال البيت مخلوط. يا سلام. عدل دارسين ما يبي، هذه بزارات مالت مالتنا. والملح وين يبا عندك؟ ها بيضة واحدة، طقي فيه بيضة واحدة. انا احط فيه هذه اللي يسمونه منكه الطعام، اللي هو خلاصة الدياي، خلاصة الخضرة، يعطي شوية. إيه؟ والناس اللي ما يحب لا يحطه، واللي يحب يحبه يحطه وياه. نعم. حطي بشوية ماء يبا ذي. هاي البيضة، هاي بيضة واحدة. هذه بس أنا فتفتها عشان لا يقعد منقص، عندنا ماي حار. هذا أنا اليوم ترى بخلي كمار يتعين، أنا عندي عرس عدل. إيه؟ بروح حق لوادم عبالهم حاط ورس بديني، مورس يقول مورس الذرع، انا يمرسه من الكركم. ايوه يصبغ اي يصبغ الكركم صح. اللحم ريحته ابو داوود عجيبة. ها يا شيء خطير. اللي يبي يضيف لها شوية بابريكا تعطيها بعد لون وطعم. سلام. وهذا عصير اللومي قلنا احنا حطينا ملح اللومي، نزيده شوية عصير مو مشكلة. يلا يا كماري، وعندك طحين يمك بس تصبين فيه ماي، ما يبي ماي. يلا سلام. عافية. على ما تعينه كماري ونقرصه لكم، نرد لكم بعد شوي. يلا الحين كهذا لحمنا مستوي عدل، بس بنقط فوق البيديان. ريحته خطيرة. ايوه قبل لا نقط فوقها ننسى عاد نملحه، لان ما ملحنا اللحم نطبخه من غير ملح. ليش بداود تطبخه من غير ملح؟ المعلم الملح يعصي شوية. ايه. وهذا البيديان نص قليه مسوي مكعبات ومقصص نص قليه. السلام. فوقه. ها كذي. هذا اللندني. هذا اللندني. هذه الطبخة يعني شوقتنا، شوف ما فيها حبيبه طماط يا سلام. فوقها. بس احنا ترى ما حطينا لكم، قطينا فيه شوية شوية طماطم بس عشان وقت العروق، وخليته يسكر على راحته. بس هذا خالص. وين مقطعة الجدر يبا؟ خوش شيء. اعطيني اياه. خله على راحته يتسكر. وهذا عيشنا دش بيوته، كهوه استوى. ايش يا بنسوي؟ سلام. نعطيه شوية زعفران وماي ورد على وجهه. عقب بنقف الزعفران ونرسمه فوقه. يا سلام. كله؟ اي عدل. ضيفنا عزيز. يا حبيب قلبي. لازم الله يعزك. إيه؟ طيب والله يسلمك. لين من تقول هذه تشك تستوي هني صبره معناتها تستوي. خلاص. إيه. ونشب هذه وينها؟ يلا يا كماري قرصي عشان قرص العجين هذا سويه. هذا على قولتهم مثل خبز العروق، بس انه طعمه على بطاطا وبيديان. ما يبي دهن وايد، دهن خفيف كذي حق القلاي. شوف الدهن، اعطيني بين، اعطيني كسيره. اي اعطيني. بسم الله. لا لا لا، اعطيني انا بيدي اسوي. انتم على ما تبربسون في وياها. ويه هات. يلا. إيه. سلام. وهذا بدل السندويتش بالبيديان والبطاط، هذا هو. صبري شوية يبا. هذا اللي يسمونه عندنا كباب. كباب. بس هاي عاد الكباب، شوف، صح؟ كل ناس لهم طريقتهم. أهل قطر وأهل البحرين، ناس يحطون في طحين نخي، ناس صح، إيه، يحطون في بقل. طحين نخي عندنا صادق يسمونه. كباب. يلا هذا بس عاد ما يبي لنا رحامية كلش على الراحة. أوه، خوش شار أبو داود هناك، خلينا نروح إي، إي. الحين بنطلع منه لشار حق العشاء. هذا هو يتقلى، بس يقصر عليه شوي. ترتيب. بس نبي لنا حديده يبقى حق اللحم هني عشان يتسكر على راحته. يلا بنات، لا يتحرك، لا يتحرك. خوش شيء. هني بس انا تعال شوف، حطي هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه. بس كذي خفض باو. كذي، كذي نام عشان يترسى على راحته. إيه. شوف عيشنا. يا سلام. شوف ريحته. يا سلام. يتبخر به. إيه. نكهة وبهار مع القصاب، نكهة وبهار مع القصاب. نفك تنور ان شاء الله عاد ما احترق لان نارنا وايد حامية. يا سلام. بسم الله. هذا يبون بتحطها هني وداود يجيب لك الجدر، اقربها. إيه، الصينية بس. اقربها لك هني. بسم الله. هذه انا بس ادحانه عقب بس نوديه هناك عشان افلله. توكل على الله. ايوه. يلا وياك، وياك. شيله وياي؟ وياك. يلا. فوقه. بسم الله. يلا. يلا. بخلصه، بخلصه. هذه وين؟ هناك؟ اي اي. هلا حبيبي، خلنا واسيك زينة. طفي شو على اللحم من هناك. بسم الله الرحمن الرحيم. والله مدلعهم ابو داود، ها؟ اي بعد. قعدهم يقول لك عدل وضبطهم. الحين كل من يملش منهم على كتر. وهذا الليل ترى بس من برا اللي متقروش، لانه في المعجون من داخل اللي بشوف من داخل كان شوف شلون مستوي. يبين، إيه. وهذا طماطنا والبصل مشوي. تمخمخ البصل وهو مكانه. اي والله. شوف شلون دايب نوبه واحدة. يقول لك من البصل ما حصل، وكل الرويد عويد. عويدي. هذه حتى طيورنا قامت تنادي. الجو اليوم كل مستانس بالجو. سلام. خلاص خبز عروق ما قصرت. جزاك الله خير يا كماري. شوية هني. انتوا عاد على كيفكم، احنا تزين كذي كيف ما كان على قولتهم. وشوية ذي بدا بعد حمر مني. ها؟ اي لون. اي نعم حمر وشوية خضر، خضر وحمر. ها؟ هني بعد خضر. هذه صينية ذي جاهزة. يا سلام. هذا مندي. الناس يسوونه ويحطون تحت العيش، احنا سوينا العيش اليوم هني. وهذه بحطها هناك، هذه زهر. هذه خالص. نعم زهر دي بعد. خوش. طلعنا يبا الصحن خلينا نجيب العيش. وعطينا مايين بس نشيل شو اسمه. هذا عيشنا قاضي. بسم الله. وين الملاس؟ اعطيني الملاس. نشيل اول الزعفران عشان نرسمه فوقه. اي حتى النشاب فن. نعم اي. لازم كل شيء بعضهم يكسرون العيش يقول لك. لا اي ويطقونه شيء ما ينطق. لا ها مول على الراحة. سلام. كذي احنا نبي نسوي بالوسط فاضي. ها عشان بالوسط ايش بنحط؟ بنحط اللحم. نعم. انا بغيت اسوي الزعفران بجدر بروحه بس قالوا ما يعوق بدا منه. صح. هذا هو عشان تخطى وياه. نعم. شطور الحبة العيش. هذا عيشنا مال التموين، اسال الله يسلم لنا شيوخنا وربوعنا. اي والله. ليه قالوا عيش التموين ما ينطبخ؟ هذا عيش التموين ما ينطبخ. زينة والله. اللي يقول عيش التموين اللي يسوي؟ اللي يسوي نعم. اللي يقول ما عرفت ترقص قالت القاع. تم يورث مكانه، قال هلا شو قال انا القاع. شو القاع؟ ها كل شيء له فنه. الحين بس بنسوي مكان هني بالوسط يبقى شوف. ها كذي حق الحيمات. حق الحيمات نعم. يا سلام. هذه قرينا منه. بسم الله. الله. ريحته توطي الراس. يسلمك. بديانه دايب في بطنه مول. اي والله. سلام. فانت تاخذ العيش وتيدم من النص. في زود ما عليه، لين قصر نحطه يمه. صادق. إيه؟ سلام. اظن ما له سالفة. إيه؟ عشان يبين انه في دام عدل. لا ما شاء الله ايش كثرة. إيه؟ واللحم دايب ما شاء الله. اي هذا هو. اقول لك احنا ليش تولعنا فيه؟ هذا هم حسب الطباخ، انه بيحط فيه فلفل خضر، يحط فيه فلفل صح. حار. كل واحد وفنه. كل واحد وفنه نعم. فكذي توازي عليه. الله. عاد الله يعين الصيام عاد. ها. اي والله. عليهم بالف عافية. والله عليهم بالف عافية بس الحين. صراحة شيء خطير. اي والله تسلم يدك يا ابو داود. يسلمك حبيبي، يسلم عمرك. هذا عاد إيه، باجيه ولا يبات. شريبه هذا خلاص عديني. الحين انتم عاد وكيفكم تحطون عليه فلفله خضراء، شرحه لوميه حمراء، ها وانت اللي ماشي ايش تشتهون حطوا عليه. زينة والله. خوش. وين نبي خضراء؟ اكيد. الحين صار هذا علمنا وعلم قطر، إيه، وعلم البحرين، كل الاعلام موجودة. كل الاعلام الخليج موجودة. موجود. نعم الخليج كله. وهذا اللحم خله مكشوف كذي، اللهم بنحط له هذه دواره كذي يا سلام. عشان نتوجه. خطير خطير. اخر ذي شوي في بس هذه شوية على كتر. ايوه ايوه. يا سلام. فخذ ولا صدر؟ انا والله فخذ، انا احب الفخذ اكثر. يعني بس الفخذ يعني الفخذ عيل بيدي. توكل. الله هذا الفخذ. نجرب. اي الين شوي. شيله مع إنه شيله صدر. شيله شيله في يدك. اجرب. اي تبي الصدق انا هاي القفشه شوي. لا خلاص عيل احسن. اي اي ولد عرب. ها نجرب كذي. بسم الله. نعم شوف شلون ذايبه. اوه بسم الله. شلونه؟ ملحته زينة؟ فظيع صحة وعافية. والله يا أجيب جماعة لك فظيع. أجيب لك فتحا ثاني العيش تذوقه مع دي. خبطني عوري عاد تشوفون. بسم الله عليك الرحمن الرحيم، ما تاكل إلا العافية. الله يعافيك. هاي السلام. الليمونة والفليفلة مني على كتر، شوية عيش، الزعفران فوقه، وهذه اللحمة. أقول لك عاد الحيمات هبر. أيوه. الحين عطنا رايك في هذه. خطير خطير. عندك كله قفشة؟ باليد. اي باليد باليد. والله كله باليد. ما عليه يا جماعة، ما في شو اسمه، خلونا نطقطق كذي. صحة وعافية. شوف خلطها مع اللحمة مع البيديانة. ضيفنا اليوم ما قصر، شرفنا بالهنية والله أنت اللي ما الحلوة. قصرت. الله يسلمك. وهالطبخة وجربوها عندكم، واللي ما عندهم تنور مال مندي هذه تستوي ترى حتى بالتنور العادي، نفس الفرن العادي، حطوه وحطوا نفس التتبيله اللي قلت لكم اياها. اخاف اني نسيت شيء ما قلت لكم، عقب ينزل لكم بالوصفه. اخاف اني نسيت، انا ما انسى، أنا اللي ابيه كله قلته. ها خطير. صحة وهنا، صحة خطير. وعافية. نشوفكم إن شاء الله الحلقة الجاية. في مع أمان الله.